السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومية مريم ولات لكم اليوم مع وصفة بغرير. طلبوها لي زابوني تاعي، قالوا لي ديري لنا البغرير. ندير البغرير ما فاسون. و اون ابوني اون شير ابوني تاني طلبت لي كيفاش نطيبوا العسيله في الدار. دونك اوجوردي جو في فير العسيله ميزون وندير البغرير. دونك نوريكم كيفاش ندير العسيله. الوغ هنا نسحقوا 1 كيلو دو سكر. هاد لو فيغ هذا يدير 200 غرام، هذا 200 غرام. في الماء يدير 240 مليلتر، وفي السكر 200 غرام. دونك هنايا ندير 1 فيغ هنا هكذا، نحطو في لا كاسرول، ندوبو ا بتي فو حتى يولي يبرون بوتيت كولور دوري. ومن بعد نزيد الماء عليه 1 لتر، نزيد الماء 1 لتر، ونزيد لو غيست دو سكر، ونزيد اللي عندها الشب تحط اون بوتيت بيير تاع الشب، لا بيير دالان. اللي ما عندهاش دير اون ترونش دو سيترون، وتحط لو سكر هذاك، ودير الماء وتخليه يطيب. ومن بعد كي يطيب هي تشوف لا كونسيستونس اللي تحب، ترفد شويه، تحطو دون اون بوتيت اسيت وتشوف سي لا ثقيل طفيه، الا حباتو ماشي ثقيل تزيد تخليه يطيب ريدوي. هذا هو لو ميل ميزون. دونك هذا نحطو سور لو فو يدير اون بوتيت كولور ونرجع لكم. فوالا هاي العسيله تاعي. دونك جي ريكوبيري 1 فيغ دو سكر اللي حطيت في لا كاسرول، درت ان جور دو كراميل، حطيتها سور لو فو، دوبتو حتى لي لا بري سات بتيت كولور هادي. دوك نحط الماء يكون دافي سخون، ونزيد عليه السكر اللي قعد ليه. دونك انا جا كيلو هكذا. دونك نزيد نحطو سور لو فو، كي يبدا يغلى نرمي سوا لا ترونش دو سيترون سوا لا بيير دالان. لا بيير دالان هادي سي بور كو لو ميel ne se cristallise pas، ما يوليليش سكر. بعد كي نحطو في دون ان بو في الفريجيدير ولا في البلاكار يولي لي السكر. دونك اون مي سو بوتي كايو تاع الشب. فوالا دونك نعاود نحطو سور لو فو ونخليه يزيد يطيب. فوالا لا دوزيام روسيت هي البغرير. البغرير طلبوها لي دي زابوني تاعي، الله يعطيهم الصحه. فكروني سي اون روسيت دو ما ميغ الله يرحمها. ماشي كيما دركهم يديروا يستعملوا لو ميكسور لو باتور. فوالا نستعمل لو باتور مي نعجن. سي دي بغرير تراديسيونيل سي اون فو. elle se fait à la main comme avant. دونك نسحق هنايا كيلو فرينه، كيلو سميد باردون، كيلو سميد موين ماشي رطب، كيلو سميد موين. نسحق on va dire 250 غرام تاع لا فارين. نسحق هنا الملح، ونسحق الخميره تاع الخبز. بكري ما كناش نديرو كامل الخميره هذه، نديرو الخميره تاع لي غاتو. دوك الوغ نسحقو هنايا الخميره ماشي بزاف، ونسحقو زيت الزيتون، ونسحقو الماء يكون دافي، والعجين. هذا ما كان. و سي اون روسيت كو جو شونج جامي. انا هذه هي لا روسيت تاعي تاع البغري، نديرها في المناسبات، في كي نتشهاهم. جامي تبدلت السيره. يقولوا لي ديروهم سون بيترير، ديريهم في الباتور، ديريهم في الميكسور. جامي ما نديرهاش. نعجنهم بيان، نحطهم يرتاحوا اون دوميور ولا، ومن بعد نجي نطيب. ندير لا لوفور شيميك. كي نروح نطيب ندير لا لوفور شيميك. هذا هو السر تاعي. ونخبطهم شويه، نحيلهم هذاك جليد دي غاز سي فري باسكو ندير شويه لا لوفور. وهذا ما كان لا لوفور هذه اللي زادت. بكري ما كانوش الناس كامل يديروا.
دوك تطورت الدعوه، يديروا لا لوفور، يديروا الحليب، يديروا البيض، يديروا كل ريجيون والبغري تاعها. كاين البغري اللي يديروا البيض، كل ما دير اون لوش دير حبه بيض لداخل تخبطهم وديرهم بالبيض. كاين اللي يديروهم في نفاس للنفسه، يديروا البغري هذا بالبيض. بون دو شاك ريجيون elle diffère de notre région. الحمد لله on a 48 ولايه. 48 ولايه، chaque région elle a ses coutumes, ses traditions, sa cuisine, ses gâteaux et ainsi de suite. الحمد لله. بون الوغ ماتنون نجوز ندير هنايا نغربل لا سيمول تاعي. هاي ليك سي لا سيمول موين. فوالا دوك نزيد عليها. شوفوا توجور ديروا كيلو سميد، ديروا توجور سي لا مواتشي لو كار نتاع لا فارين. هنا نزيد لا فارين هذه، دائما السميد اللي يغلب على الفارينه. فوالا دوك نحط لا بيغ داخل. هاي غلات العسيله تاعي، نحطها ونخليها طيب ونشوف. جو سورفاي ما كويسون. هنا شوفوا نخلط هكذا، بسم الله، نخلط هكذا السميد هذيك مع الفارينه. فوالا يتبان. هاي ليك دوك ولات لي رطبه. الوغ كو الناس يقولوا ديري السميد رطب ويزيدوا لا فارين. لا فارين تغلب لا سيمول. ولات لي مليحه. دوك هنا نزيد، هنا دون ان كوتي ندير لا لوفور تاعي. شوفوا لا لوفور ماشي مغرفه تاع الماكله معمره، نحطها هنا ونزيد هنا لو سيل تاعي. بون معليش. فوالا نزيد شويه هكذا، ونزيد 3 مغارف تاع زيت الزيتون. هايلك 3 cuillères à soupe d'huile d'olive. ونحطوا الماء يكون الفوكا سوا تياد ماشي بارده، تكون تياد. الوغ نولي لهنايا على لا لوفور هذيك نوسي لها الماء. فوالا ومن بعد نخلط كلش. لازم تعجنوها. فوالا تزيدوا الماء
هكذا تجمعوها كيما نديرو الكسره. تعجنوها هكذا بلي بوم دي مان، تقطعوها هكذا او فور ا ميزور. نتوما عجنوها دوكا شويه هكذا، او فور ا ميزور تحطوا الماء. هكذا بيان ان تي مومون، ومن بعد دخلوا الماء حتى تحرحروا تولي اون بات كولونت كيما تاع لي كريب كيما معروفين. خلاص مي افون تحرحروها زيدوا عجنوها هكذا. on va dire 10 minutes هكذاك نتوما تعجنوا فيها. فوالا تعجنوا فوغ ا ميزور، تزيدوا الماء، تزيدوا تقطعوا في لاباط تاعكم هكذا. تزيدوا الماء فوالا. هكذا نزيدوا الماء هكذا، تحلوها افيك لا بوم دو مان هكذا، ديروا الدبزه وتحلوه. ان شاء الله كي تجربوهم تخرج كيما تاوعي ان شاء الله. فوالا نزيدو الماء تاني ونزيدو نحلوها هكذا. خلاص بدات تحلها. فوالا فوالا راني دوكا هاي ولات اون بات كولونت. شوفوا خلاص راني حطيت هنا انفيرون 1 لتر دمي دو دات ليا 3 برو كيما هذا 3 ça fait 1 لتر دمي دو. اونكور كي نروحو نطيبوهم نشوفوا لا كونسيستونس، الا جاتني ثقيله نزيد الماء سينو جاريت. تو ديبون كي نطيب، كي نروح نطيب نشوف شحال لا بات تكون ثقيله ولا خفيفه. سي لي encore épaisse je rajoute de l'eau. Voilà 1 litre et demi. Donc je vais la mettre à reposer un petit peu ونولي لا كويسون تاعها نوريكم. فوالا دوك هذيك لاباط تاع البغرير هاي ريحت شويه اون دوميور. دوك وليت ليكم نحط لها لا لوفور دو شيميك، نحط 2 باكي. فوالا نزيد لو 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 2 باكي. فوالا نزيد
فوالا. ودوك نخبطها شويه باش نحي لها لي غاز، جابي غاز ان بو. Voilà, je l'ai dégazé. وزدت لها 2 verres d'eau. 2 verres d'eau dégazéتها. دوك نجوز الطياب. Voilà, vous avez besoin هنايا une poêle anti-adhésif تكون شويه خشينه اللي ما تلصقش. هاي ليك و bien sûr نجوز على كويسون. دوك نطيبهم. Voilà, راني رايحه نطيبهم. Je prends ma louche, je remplis ma tasse. J'en ai mis 2 louches في la tasse. أنا هذا هو الكيل تاعي. نطيب كيسمها بوال ونحطها هنايا. فوالا ونغطيها. أنا نغطي الميكريب. فوالا ونخليها تطيب. هاي العسيلة تاعي، لو ميال اللي طيبته. هاي ليك مازالت سخونه، كي تبرد مليح تولي ثقيله. هاي ليك نفرغها هنا. هاي ليك العسيله. لو كان تبعوا لي زيتاب اللي درت فيها فوزالي ريوسيغ لو ميال تاعكم ويقعد يطول في الدار تسحقوه. باغ اكزومبل الناس اللي عايشين في الغربه انا شفت ما عندهمش العسيله كيما هنا في الجزائر، يشرو لو فغي ميال بور ولا ما كاش. دونك هكذا بلا غوسيت تاعي تقدروا تطيبوه في الدار وديروا الحلوه تاعكم وبنينه. سوا ديروا الشب كما قلت لكم لا بيير دالون، سينو اون ترانش دو سيترون، مي لي بريفيرابل ديروا لا بيير دالون. فوالا شهدكم بالجنه ان شاء الله vous allez la réussir. vous allez réussir le miel تاعكم. دوك نوري لكم لا بريزونطاسيون تاع البغرير تاعي. فوالا راني وليت لكم طيبت البغرير تاعي. شوفوا الطياب تاعها، شوفوا شاهد. شوفوا elles sont transparentes magnifiques خفاف. شوفوا نظن لي شافت هاد الفيديو هادي تعاودوا في دارها. elle réussira comme moi. J'ai rien caché, je vous ai tout donné, toute la recette. أنا depuis que je connais mes recettes تاع البغرير jamais je les ai changées. شوفوا كي تشوفوهم هكذا تقال بصح خفاف ريشه. elles sont vraiment légères et très bonnes. Mais je me fais pas de la publicité, je sais ce que je vaux, je sais ce que je fais. Voilà. هامليك هنا في الصحن تقديم avec le miel que j'ai préparé. Voilà, les chers abonnés m'ont demandé, et ben j'ai fait un sacrifice نديرهم parce que ça fait des années ما درتش العسيله في الدار، نشروها كاينه في الحوانت. Donc aujourd'hui ça m'a permis de revisiter ma recette de miel. Autrefois oui كنا نطيبوها بزاف في الدار. هاي ليك انا ندير لهنا سور ما بغرير. شهيتكم في الجنه ان شاء الله تعجبكم لا فيديو وتبارطاجيوها مع احباباتكم مع ناسكم. كل واحد يبارطاجيها مع اللي يعرفوا اللي يحبهم وان شاء الله ما تكونش ثقيله عليكم. و j'espère que le message il a été transmis à 100%, que je vous ai fait comprendre ce que je fais. Je remercie vraiment bien toutes mes abonnés et les nouvelles abonnés اللي يحبوا يتابوناو مرحبا بهم. elles n'ont que du bénéfice. Celle qui s'abonne à moi, elle n'aura que du bénéfice. Je donne à 100% tout ce que je connais, ou j'aime partager tout ce que je connais. J'aime que tout ce que je connais, amis, famille, نحب يتعلموا. لاشتا une petite idée. Je sais que pour moi, je transmets mon message. Et pour moi, je suis fière que mes nièces, mes cousines, toute personne qui veut s'abonner
مرحبا بكم. جو سوي تري كونتونت et à la prochaine vidéo ان شاء الله. ان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير. شاهدكم في الجنة، عاودوهم في الدار، ان شاء الله تنجحوا فيهم، ويا با دو سوسي. جو سوي سور à 100% تجيبوهم كيما انايا. والى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.